Et pour lui, c'était un projet de vie. خرج من بنكة معناتها راهو être dans une banque ولا متوظف اليوم مش كيما احنا تربينا قبل، كانت vraiment ما تخرجش منها السيرة هذه. توا ولاو برشا عباد يخرجوا من les شركاتهم ويعملوا des projets de vie. و la franchise علاه تنجم تساعد؟ تنجم تساعد، تنجم ما تساعدش. باش نقول لك علاه تنجم ما تساعدش. تنجم تساعد على خاطر vous êtes coaché par l'entreprise qui vous a donné sa marque et qui vous accompagne. تنجم ما تساعدش pour plusieurs raisons. تنجم تكون انت ال profil نتاعك ماهوش نتاع franchise، على خاطر راهو ال profil نتاع ال franchisé يلزمو يكون profil معناتها spécifique. يلزم تكون انت فاهم le produit، تحب الماركه وتسمع الكلام، على خاطر طبق شنو يقولوا لك تعمل. خاطر عليه هي باش franchise، انا عملت الموديل نتاعي ونجحت فيه وباش نعطيهولك tel quel بال learning experience نتاعي ولازمك انت تنجح فيه. Donc كان ما عندكش ال profil، ديما مصعصع وتحب تعمل اللي في مخك انت وتقوم صباح تقول لا، هذه باش ندهنها بالاصفر وهذا باش نبدل له. شبيهم يخلوضوا؟ شبيهم يخلوضوا، ça va pas du tout. هذاك ماكش ال profil نتاع ال franchise.